ألف عليك وخليك تعمل حاجات كتير عليك، ولما تغلط أفهمك مرة واتنين، ما تزعلش مني يا حبيبي. مش زعلاني يا ماما، أنا بحبك قوي وهساعدك في كل حاجة تطلبيها مني. ربنا يخليكم لبعض. أنا متشكرة ليكوا جدا، أنتوا فعلا فوقتوني ولحقتوني قبل ما أخسر ابني. العفو مفيش حاجة، خلي بالك منهم. أكيد أنا اتعلمت وهخلي بالي في معاملتي ليهم. إن شاء الله بينا إحنا بقى، أحسن أنا خلاص هلكت من التعب. يلا بينا. soundcloud.com/dardasha7 واستمعوا لأرشيف برامجنا المنوعة مجانا وبأي وقت.